Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui je vous reviens avec une nouvelle vidéo et une nouvelle recette. Il y a un poulet rôti farci au riz au four, يعني دجاجة محمرة محشية بالرز في le four. Donc pour les ingrédients, bien sûr دجاجة. أنا هاد الدجاجة غسلتها شوطتها نقيتها وغسلتها مليح. أنا الدجاج نغسلو بالملح وبالخل. Après je sais que chacun كيفاش يغسل الدجاج تاعو. دونك فوالا هنا عندي ان بولي، هنا عندي زوج ريسان تاع الثوم مقشرين. بيان سور نستعمل الزبده، لو بور، لا موتارد، الملح، فلفل الكحل. وعندي ايبي سبيسيال بولي هكا روتي. دونك واش فيها شويه تاع الكركم، فيها الحبق، فيها الزعترة، وفيها لو رومارين. Voilà, donc في la barre d'information نخلي لكم les épices exactes اللي فيها. هنا عندي لو ساشي هذاك تاع لو بولي كي نطيبوه في لو فور. والروز، دونك هاو الروز كيفاش راح نديروه. هنا عندي كاس روز، فوالا ان شوب كبير تاع الروز، ان شوب دو ري بيان سور غسلته وقطرته. وهنا عندي حبه بصل ماشي كبيره وماشي صغيره، الي موين. فوالا دونك درت ليكيفالون تاع قولوا 2 à 3 cuillères تاع الزيت في المقله ولا كيما تحبوا dans une marmite. je vais faire revenir هذاك نقلي شويه هذاك البصل، نخليه يدبال شويه. فوالا ندبلو من بعد باش نزيد له لو ري ونزيد له دوك تشوفوا لي زيبيس اللي حنديرهم. دونك هنايا بعد ما دبل كيما راكم تشوفوا لو ري، انا حنزيد الروز. دونك قلت لكم درت كاس تاع روز. فوالا والروز بيان سور يديبون اذا تحبوا. انا درت يعني هاد الدجاجه اني با بيتيت واني با غروند، لي موين. دونك انا بور موا هادو هما نورمالمون كاس. هنا درت قولوا مغرفه تاع كركم، وهنا زوج مغارف صغار تاع هذيك لي بيس تاع لو بولي اللي وريتها لكم، اللي قلت لكم عليها اللي حنديروها في الدجاج. دونك 2 كويير سوب، باردون 2 كويير تاع القهوه، 2 كويير كافي تاع هذيك لي بيس، بلس قولوا مغرفه صغيره تاع كركم. الكركم بوكو بلس بور لا كولور. دونك فوالا نقليه. دونك انا هنا راحت لي لا بارتي وين درت له الماء. ان فيت هنا واش ديروا كي تقليوه، ديروا قولوا نص كاس ماء. فوالا ماشي كاس كومبلي، نص كاس ماء. اذا ديروا ان فيغ دو ري، ديروا نص كاس تاع الماء سخون، خليوه اون فوا يشرب كاع هذاك الماء، نحيوه وحشيو لو بولي. داكوغ باسكو ان فيت باش تكونوا سور بلي الروز يطيب لكم داخل الدجاجه. فوالا وما طيبوش بزاف باسكو علاش مع لا كويسون تاع البولي يقدر يتعجن. دونك دو بريفيرونس اذا ديروا ان فيغ دو ري، ديروا نص كاس، دونك ان دومي فيغ دو. دونك انا درت هذاك لو ان دومي فيغ دو. مالوغوزمون جو سي با ما كنتش لا كاميرا ما كانش تفيلمي. دونك شغل جوست يتخلو غير شويه هذاك الطياب، سي تو. فوالا دونك نخليه يبرد شويه لو طون اللي حندير لي زيبيس اي تو في لو بولي تاعي. دونك نبدا نتقب. جو في فير هكا دي تروف كامل هذيك الدجاجه باش ندخل الثوم. فوالا كيما راكم تشوفوا. Donc Anaya, je vais ramener un plateau, c'est mieux parce que je serai plus à l'aise. En tout cas, je vais هذوك الحبات تاع الثوم اللي قطعتهم قبل، اللي قشرتهم بلوتو، راني حنقسمهم ان دو ونبدا ندخل في كامل هذوك لي ترو اللي درت. فوالا
كي ديروا ان بولي روتي وديروا هكذا يجي الدجاج بزاف بنين، يعني تحسوا هذاك لو غو تاع الثوم اي تو سي تري بون. دونك فوالا انا دوكا ندير في كامل لي ترو، يعني نعمرو كامل من اللور ومن قدام. باردون. دونك فوالا انا درت قلت لكم دونك زوج فصوص تاع الثوم. هاد الدجاجه اني با تري غراند و اني با بيتيت، يعني لي موين، وحنا نحبوا لو غو تاع الثوم، دونك على بها درت زوج فصوص. باردون ماشي زوج فصوص، زوج ريسان ثوم. دونك هنا بعد ما كملت هادوك لي بيس اللي تقعد لي، يعني انا واش درت قولوا ديروا 2 كويير سوب هكاك، 2 à 3 كويير سوب تاع هذاك لو ميلانج تاع لي زيبيس اللي فيه قلت لكم الكركم، الثوم اون بودر، فيه الحشيش ناشف، فيه زعترة ناشفة، وفيه تانيك لو اسمو يا ربي لو رومارين. فوالا لو رومارين يمدبنا بزاف بنينه دون لو بولي، لو رومارين، الكركم، فوالا، والحبق تانيك فيه. en tous les cas في la barre d'information je vais vous écrire les épices les فيه كامل. دونك هنايا زدت كيما شفتوا درت اون كويير تاع لا مونتارد وزدت شويه فلفل كحل، ودوكا جو في يعني كيما راني ندير هكا بيدي باش جو مارين، يعني جو مارين لو بولي. هي دو بريفيرونس هاد واش راني ندير انا دوكا ديروه زعما لا فاي وتخليوه يبات توت لا نوي وطيبوه غدوه من داك. مي انا هنا جو كو جافي با لو طون اي تو دونك درتو لو جور ميم. دونك هنا بعد ما جي ماريني كامل لو بولي ما درتش الملح، علاش باسكو في هذوك لي زيبيس راني مخلطه الملح، دونك سي بور سا كو جي با مي لو سيل. دونك هنا نبدا نحشي في لو ري باردون نبدا نحشي في لو بولي ماشي في لو ري. فوالا alors الرز دو بريفيرونس يعني ما ندكسش بزاف باسكو باش نخلي له لا بلاص باش يطيب، يعني ما نعمرش بزاف باسكو كي يطيب من بعد راح يخرج يعني لو كان نعمره حتى الفوق كي يطيب لو بولي ويطيب لو ري هذاك فيك حيتنفخ راح يخرج كامل الدجاجه. دونك انا درت في الوسط ودرت كيما لي كويس، باسكو كيما لي كويس حليتهم شويه وزدت هكذاك شويه لو ري تما بين لي كويس، وبيان سور نغلقو بخيط نشد الوجه يعني لي دو كيما راني ندير هكذا بالخيط. دو بريفيرونس يكون عندكم الخيط تاع الطياب، مي انا جافي با دونك درت بالخيط نورمال. دونك فوالا هكا نشد له رجليه يعني. et je vais faire un nœud ودوك تشوفوا شحال نزيد ندير تاني. si vous avez remarqué ما درتش الزبده باسكو الزبده ça sera à la fin ما نسحقهاش دوكا. دونك هنا نحل لو ساشي هذاك لو ساشي دو كويسون نحط فيه الدجاجه، وهذاك واش قاعد لي يعني في لو بلاطو هذاك جو با لو جوتي. دوك تشوفوا شنو حندير به. فوالا دونك هنا دخلت لو بولي كامل. دركا اني هدايا اني حندير له شويه تاع الماء سخون، يعني باسكو هنا قعدوا شويه لي زيبيس قعد شويه رز سي با غراف. دونك فوالا درت له شويه تاع ما دافي ودوكا جو في لو فيرسي داخل لو ساشي هدايا. ندير له غير شويه تاع هاد الماء باسكو راح يطلق الماء. فوالا كيما راكم تشوفوا هكذا. et دوكا جو في لو فيرمي. فوالا نغلقو ودوك تشوفوا كيفاش راح نطيبوه. donc je vais ramener un plateau propre. فوالا نحط الدجاجه ونحط قولوا ان دمي فيغ تاع الماء في لو بلاطو. دوك تشوفوا كيفاش en fait هاد الماء شغل انا درت هكذا ان دمي فيغ ونحطو يطيب.
واشاك فوا يبدا نشف هذاك الماء زيدوا الماء فوالا سي تو. دونك هنا بعد ما خليته يطيب بعقلو. دونك شوفوا حليت شويه ودخلت الموس كي شفت بلي ما خرجش الماء من البولي معناتها بلي البولي طاب باسكو البولي دا دخلوا الموس وما يخرجش الماء منه معناتها بلي طاب. دونك هنا بعد ما طاب قلت لكم فوالا نحل ساشي هذاك والماء اشاك فوا كي ينشف لكم في لو بلاطو زيدو دونك عسوه فوالا ديجا شوفوا لا كولور تاعو ولودور alors là كي حليت لو ساشي ça sentait très très bon. دونك كيما راكم تشوفوا الدجاج هنا ديجا كان تحمر. دونك انا سكو جو في فير نبدل له لو بلا تاعو نحطو dans un autre plat qui va dans le four تانيك. وهذيك لاصوص دوك نصفيها ونستعملها. دونك هنايا قبل ما نعاود ندخلو في لو فور هكذا ندير زبده بيدي et je mets du beurre pour كامل le poulet voilà. من بعد هذيك لاصوص اللي قاعده تفلو شتو هذيك لاصوص صفيتها. دونك شوفوا كيفاش جاتني ونزيد نفرغها كامل على الدجاج. ما وريت لكمش كي صفيتها مي فوالا صفيتها. فوالا دونك درتها كامل et دوكا نشعل لو فور من الفوق ونحطوه جوست باش يتحمر. دونك شوفوا لا بيل كولور تاع لو بولي راه فريمون محمر avec la sauce. Il était très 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 bon, c'était très bon. Donc voilà, j'espère que ma recette à le poulet rôti farci عجبتكم et à la prochaine inchallah.